بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الروائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا